اني sûr et certain que السيد هذا menacé. فهادي الدولة عاوناتك، وقفت معاك، دارت لك يماك، صوبت لك يماك، يا نكار الخير، يا اللي ما تحشمش، يا نكار الخير، يا اللي ما تحشمش. الا جاو كامل كيما هو، لا اله الا الله محمد رسول الله، ما غير ولد التراب اللي يعرف المغروسه من القوة. كان يضل يجيب ليها، كان يضل يجيب ليها المخزن. انا جيتك humain، انا جيتك عمل انساني، علاش dévier سياسيا؟ علاش dévier سياسيا؟ على محمد السادس اللي داوالك يما، محمد السادس اللي داوالك يما، محمد السادس اللي خلص الحلوطات، محمد السادس اللي دالك البي باطل، كلش باطل، كلش باطل. الشعب المغربي كاع لو كان ينطق كلمة يذبحوكم كاع، نتوما كاع كاع يذبحوكم كاع. الى هذه معيشتكم يا خوتي، الى هذه معيشتكم يا خوتي، الى هذه معيشتكم. دار واش دار وعمل واش عمل، مسامح مسامح مسامح. شوف الدولة صامتة، شوف الدولة صامتة، شوف در. هي كي تجي تشوف قضية سهلة، mais كي هما يحبوا يرجعوها قضية ماشي سهله، يرجعوها قضية ماشي سهله. هي قضية انسانيه قبل ما تكون سهله، هي قضية انسانيه. الحادثة بما هي انها طائره كانت في السماء، كانت فيها مراة حكمها malaise. الطائرة هذه كانت رايحة من السعودية تروح للمغرب. تماك في الطيارة مدو alerte، قال لك بلي عندنا un cas، وبلا ما قالوا لا الجنسية لا والو، كما نقولوا جانب انساني. الجزائر واش قالت؟ قالت يا c'est bon، حنا نستكلفوا. سماني نحكي لك واش راني شاهد واش شفت. كما كان الحال، هبطوا واذا بها حاجة مسكينه كبيرة كذا، داوها للسبيطار كايها الناس مطالين فيها bien كذا، c'est ça. كاي الناس، يعني كاي مواطن جزائري. والله غير لقات، شوف نقول لك حاجه، كانت عندها la chance اللي لقات عناية خير. نقسم لك بالله، انا راني شاهد على اني شوف، انا نقول لك واش شفت. لقات عناية اللي ما تقدرش t'imaginer ها. حبوها صح، حبوها تماك، حبوها في السبيطار، الفرمليات، الاطباء، القصرات تاعها وكذا منها، حبوها الناس. هذه الاشياء يعني تجاوزت الازمة تاعها في فترة قصيرة. non، ماشي فترة قصيره، باش نكونوا متفاهمين، parce que انا واش remarqu يت، كانوا يعسوا في هذيك تاع كيما بكري كي كنا واحد الايام كي مرضنا كورونا، كانت هذيك la température تاع la respiration، شحال تاع القلب، كانوا يعسوا غير فيها est-ce que تكون stable ولا لا لا، parce que ما كانتش stable. après كي ولات stable، وين c'est bon، يسمى باش ما يديروش le risque هذا كيطلقوها عادي. après جا وليدها، كي جا وليدها عطاو له الدواء في اوتيل. خويا العزيز، قلبي حبه كيما المطار، شباب محترم، ماشي محترم ليكس. انت واش قلت لي مع الاول؟ la question اللي قلتها لي، قلت لي دار ضجه. هما اللي يجعلوا منها ضجه. حنا صح، نعطيك حاجه، شكون اللي دار الفيديو الاول؟ ساعدونا، رانا في السبيطار، وقفوا معنا، نطلب من رئيس الجمهورية ونطلب ونطلب ونطلب. شكون اللي دارها؟ الصحافة تاع الصحافة الجزائريه؟ non، شكون هما؟ ياك هو اللي صور يماه. وكي داروا l'alerte هذيك، حنا c'est humain. دوك انت تشوف ضيف جاك لبلادك، وانا عندي كيما نقولوا عندي الهيئة تاعي كاسمها واش نخدم des reportages عادي، نروح. رحت مع جمعية الرحمة النور، دينا les bouquets de fleurs كيما شفتو كامل، طلينا عليها، وليدها كان تما. الحاجة واش راني الحمد لله ونشكر ونشكر ونشكر، tout va bien. وليدها واش نشكر نشكر نشكر، tout va bien. mais ولكن خليني نطرطق لك حاجة من العيار ثقيل ونقول لك واش ما شافوش وانا نهضرها. قبل ما ندخل ليها، ما قدرتش ندخل عندهم parce que جاي ليهم ال consul تاعهم، ال consul تاع مروك تاعهم، المهم يخدم في السفارة تاعهم. قالوا لي هنا في الجزائر، قالوا لي ابي دقيقه، ما تدخلش ام بيناتهم مش كاين. قال لك ça y est، معليش، انا هنا. خرج حتى وين خرج وراح باش انا دخلت، لقاو الانسان قال لك تبدل. درت واش درت. après قالوا لي واحد الحاجه، قالوا لي. انا je crois الحاجة اللي شغل زعفوا منها. Après شغل كانت la paix، ومن بعد هما زعفوا شويه، mais après شغل عاودوا تكالماو. قالوا لي انا حابين نقول لك حاجه. انتم تفضلوا. وراهي مازالها محفوظه. قول التبون يدير يدو في يد الملك ويكونوا كيف كيف. جازت normal. Après تكمل التصوير. حكمني وليدها، قال لي نطلب منك حاجه. قلت له تفضل. قال لي واش الصور دير؟ قلت له ما تعطينيش النوض، انت تقولي واش الصور دير. قلت له كاينه حاجة مالا كي هضرنا فيها هذه نقول لك. قلت له كاين امورات اللي ما نديرهمش. قال لي اللي هي؟ قلت له هذه تاع قول الرئيس جمهورية تبون يدير يدو في يد الملك السادس. قلت له انا هذه ما نديرهاش خويا. قال لي لا خويا ما ندير. وكانوا شهود الاطباء تماك، parce que ما كناش كيما نقولوا fermé ولا كاع الناس تشوف عادي. خويا انا ما نقولش هاد الهضرة هذه يا خويا العزيز، parce que انا عندي un réflexe في راسي. دوكا كاين اتجاه اللي كيما نقولوا اتجاه تاع دولة، كيفاش تجوز ما تجوش بيا les messages codés. وسبحان الله، مور هاد les messages اللي قاله لي، غد من داك الملك السادس يدير واحد الخطاب تاعو، قال ماذا بينا تفتحوا لنا كدا ونكونوا خاوه ونكونوا خاوه. يعني كنتوا حابين يجوز عندنا قبل حنا، après تطلقوها انتوما. يا خويا انا ما نجوش. Je crois que هادي اللي كيما نقولوا حنا تخلطت لهم، parce que كان نهضر لك واش شفت، واش كان تما ال mouvement كيفاش كان يسير. الناس ما على بالهاش. انا شفت وال mouvement اللي كان يتمشى، السيد يكون لاباس به يجي ليه هذا تاع اللي يبعثوا المخزن تاع ال consulat، يجي يوسوسو. شغل نعطيكم كتعبير مجازي، شغل الشيطان اش هذاك اللي يجيك في الصلاة اسمه خنزب، يجي تشو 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 ويروح يعطي له واش يدير ولا يقول له واش يدير. انا علاش راني نقول يعطي له واش يدير؟ على حسب la réaction اللي دارها في الطيارة خويا. هذه واش تحس بلا quand même. دوكا من عندنا شفت الخير من عندنا، وهذه ماشي ساعة ما نديروها هدا، نديروها مع اي بلاد، مع اي بلاد، ومهما تكون الجنسية تاعك، c'est humain. داواو يماه برات، عملوها comme un bébé. هو حوس دخل بلايص اللي انا ما دخلتهمش. حكمني دار لي شنو ليك حاجه. كي كنا في l'aéroport رايحين، قال لي دي دخلت لها، ضربت الله لقى المسجد الاعظم داخل. قلت له قسما بالله غير انا جزائري ما دخلتها. قلت له راكم فاش؟ قال لي نحوسوا بيا. وشكون حوست بيك؟ حوست بيك الدوله، الو يحوس بيك ابي ولا وشكون راح يجيب لك الفيزا ويجيب لك كذا وكذا؟ C'est الدوله. الو يجيب لك شعبي ولا la mentalité بين شعبي ولا دولة c'est كيف كيف. حنا تلقى عندنا الجود والكرم. الاخر فينا الجزائري، الاخر فينا الزوالي المسكين اللي ما عنده والو، اللي عنده نص خبزه في الدار، لو كان شاف الحالة تاعك مع يماك هكذا او راح يعرضك لدارو ويقسم معك النص تيبانه هذيك اللي تقعد له، و même يموت بالجوع يتقاسمها معك ويعطيها لك. حنا جايين هكذا ولا est-ce que ماشي موافين تشوفوا ناس عندهم نفس الخصال اللي هكذا ولا ماشي كيف كيف؟ ولا سامحني خويا، انا حاجة راني حاب نقولها على حسب la mentalité تاعو هذا. لو كان جاو الشعب كاع كيما هو، انا نطلب من الدولة دير جدار، تخدموا ماشي غير تخدم واحد anti-balles كبير يطلع من السماء للبحر ويعزلنا عليهم. يا اخو الا جاو كامل كيما هو، لا اله الا الله محمد رسول الله. يا خويا اش تبعيني والله. شوف يا عباك وين كيما نقولوا انا شميت اللوش كي insista، il a insisté ندير هذيك la vidéo، هذيك الكلمة اللي قالوها تاع دير يد محمد السادس مع يد رئيس جمهورية تبون. Il a insisté. خويا انا هذه ما نديرهاش. قال لي انا ما نديرهاش. قال لي normalement تكاميري كلش ودير كلش. ما نديرهاش هذه. هنا رحت لي virage سياسيا. انا جيتك humain، جيتك عمل انساني، علاش ديفيني سياسيا؟ وكي كان يقول بلي جاو السياسيين وكذا، شكون سيسها؟ حنا ولا هما؟ شكون اللي دار الفيديو الاول؟ حنا ولا هما؟ هما اللي داروا الفيديو تاعهم. انا كنت مازال ما ديريشيت la matière وصورت كي كانوا رايحين، ما ديريشيتش la matière، مازال قلت خليه ومن بعد ندير ال montage normal. خلي السيد قعد. الطيارة اللي خلصتها له الدولة راح بدا يزيقي. والزيقه واش قال؟ نشكر محمد السادس على كل وش دار. على محمد السادس اللي داوالك يماك، محمد السادس اللي خلص لك l'hôtel، محمد السادس اللي دالك ال billet باطل، كلش باطل، محمد السادس اللي حوس بيك ودار لك ودار لك ودار لك، محمد السادس اللي كان يجري لك بالاكسجين كذا، ومن بعد كرهنتو الطبيب تاعنا الجزائري، رميتوه، حط زلاوه، هبط الطيارة بهم، زلاو الطبيب هذاك حصل، parce que عباك في الطيارة صرا مشكل، الطيارة دارت retard. علاه؟ على جال les bouteilles d'oxygène. قال لك حبس، قدر الله، بالك توسوسنا، ما يكفيش الاكسجين اللي راهو منا واللي جبنا، حبس. عاودوا تاني فراو المشكل تاع الاكسجين وتاع واحد les prises. كنت تمشي شفت كلش الى اخر دقيقه، والناس كانت تشوف فيه يعنق فيها وانا نعنق فيه، والله غير normal. قلت باللي صح زعف مني كي ما جوزتوش هذيك. après تكتبنا تليفون، عيط لي، قال لي voilà hôtel اللي راني فيه، قال لي اروح. انا ما نكذبش، قلت له والله غير راني خدام يا صديقي. قلت له mais كاينه حاجة وباين بالك donc النية تاعهم خادعه، يكون سجني sûr، ماذا بيا يبتها. كي قلت له يا خو، قلت له راني شاي مع يماك حاضره، قلت له يماك حاضره، قلت له راني شاي مع، راني حاسب يماك حاضره ان شاء الله، normal. ما عليناش، ما رحتش ليه. imaginez رحت ليه هاي. يعني قادر يوريك بلاصة. اسمع اسمع اسمع، شغل الانسان يتمشى فوق مينا ما يعرفش وين وانا مغروسه. صح باش تكون تعرف وين مينا مغروسه، غير ولد التراب اللي يعرف وين مغروسه المينا. هذاك تعبير مجازي. ما رحتش ليه، خليته هكاك، قلت c'est bon. زعف، صح زعف مني تماك في السبيطار parce que ما حبيتش نجوزو. عطيتها له ديك، قلت خويا ما نجوزش هاد les messages، انا جيتك عن طريق انساني وانت تروح لي سياسي. وكي تقول لك جاو سياسيين وكذا، شكون راهم؟ ما جا سياسي، ما جا وزير، ما جا مسؤول، رئيس بلديه الاخر ما جاش. شكون جاو؟ des éléments تاع دوله. c'est pas la peine تروحوا تقولوا الامن العسكري ولا هذيك الهضرة تاع ال DRS. دوله، ناس دوله، دولة اداريين وكامل جاو باش يسقموا les procédures تاع باش تروحوا les passeports بكل تاع les pompiers مع l'ambulance، الشرطه، امن وطني، كاع راك شايف اسلاك مختلفة مختلفه، راك فاهم كيفاه لازم des procédures. ماهوش يعمل هاد العبسه، هاد العفايس شعبي بسيط، لازم دوله. فهادي الدولة عاوناتك، وقفت معاك، دات لك يماك، صوبات لك يماك، يا نكار الخير، يا اللي ما تحشمش. معلوم تعليقات ايجابيه. ربي سبحانه فاش دانا la différence بين الانسان والحيوان؟ في التفكير والتركيز. سبحان الله، الناس تشوف فيه يعنق، يدير حبك، كان وطني اكثر مني، كان جزائري اكثر مني. تحية طاح، قتلني بالوطنيه، قتلني. قلت يا رب ça fait plaisir. قلت طيب، هذاك واحد الايام كنت نلوم الدولة الجزائريه، ماشي نلومها، نقول شغل des fois شنو هادي، بالك موسوسه شويه. انا والله ما موسوسه الدوله، ما على بالها واش كاين، باش كيفاش كانت réagir دوك شفت بعيني و je suis sûr et certain que شفت قطرة صغيرة ما بين بحر تاع واش شافوه هما، وراني sûr et certain. يا خويا الحق الحق يقال. ونعطيك حاجه، هذه حاجة من القوة، كان يضل يجي لي هذاك اللي بعتوه المخزن اللي يدير له تشو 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 وهو يبدا ينطلق، اللي مع الاول ما نجحش معايا باش انايا نبتها. يجي ليه نهار كي كان رايح هو ويماه يروحوا، كي الدولة فراتها لهم، شكون يجي للسبيطار؟ الدولة عبا كيفاش خدمتها، خدمتها rapide et précise، parce que على بالها بلي عدو متخفي. وكيفاش متخفي؟ كيفاش متخفي؟ باين باللي راك ما تعرفش même pas كيفاش تختفي، شغل يفيقوا لك. واش داروا تاع المخزن؟ راحوا واسمهم تاع l'ambassade، راحوا l'hôpital زميري يحوسوا عليها باش يزيدوا يعطوا لهم السم، ما لقاوهمش. واش قالوا لهم؟ وين راهم؟ وراهي الحاجة وليدها؟ قال لهم راه في l'hôpital مصطفى، ديناهم من bloc واحد اخر تاع المخزن، راحوا l'hôpital مصطفى يحوسوا عليهم bloc par bloc. الحاجة وليدها وين كانوا؟ في السماء. راك بريت انت وتعاتني انا، راك فاهم؟ c'est ça شغل هذه، شغل هذه كي تحب تستخدم الحيله، هذه راح شغل نيه ادي وجيب دا direct. انت تلعب نتايا يا ودي درناها شريكي، c'est humain. وانا واش كاميريت؟ c'est humain، ورايح باش ندي رساله، هو اللي سيسها. ونعطيك حاجه، واش صورنا في المطار كي كانت رايحه؟ شكون اللي دارها الاول، حنا ولا هو؟ هو. راني شافي صباح نط باش نشوف نعم بي راح يشكر، قلت انت يشكر، ماشي دار في بالي يشكر، والله ما دار في بالي يدور هكا 390 درجه. قلت كي قلنا ميرسي، يعطيكم الصحة، ولا بالك يعيط لي في الواتساب يسقسي عليا انتيك normal، ولا يقول لي ابي بعث لي ال lien نشوف نبارطاجيه ان شاء الله، parce que خدمنا حاجة شابة راكم شفتوها كامل. واذا به ما خلاناش صاحبي، ما خلاناش، ما خلاناش. واحد la méchanceté خرجت كذب خو. اني sûr et certain que السيد هذا ميناساوه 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 ميناساوه، راني sûr que يكون عباك هي شغل تغيدك بصح عباك شغل هاك لهاك صح. كي ميناساوك علاش تشكر الرئيس؟ من الاول كانت النية ماشي شابه، OK، علاش تشكر الرئيس؟ علاش تحكمني وحدي وتقول لي هذا هذه الامانه؟ يحكمني، كانوا معنا ناس، قال لي ابي انت jamais ما درت روبورتاج على تبون. قلت كيف روبورتاج على تبون؟ قال لي شكروا، قال لي رئيس مليح ستيكيه، قال لي لازم تهلا فيه. قلت له oui ايه. في الاخر قالها لي كيفاش هدايا؟ ما فهمتش انا ما ملاكه، يعني هذوما المخزن ما عندهم والو في الدماغ، يعني شو ما يعرفوش يخدموا ولا كيف منا هكا ومنا هكا، c'est pas logique. ولا بالك هذيك la mentalité شغل ما بالك كيما ما في نشوفوا في الفيسبوك، سما كاينه منها اللي الحمد لله اللي عندنا جوارين باش نضحكوا، سما الحمد لله اللي خلقهم ربي باش يضحكونا، ما كاع عاملين. c'est pas normal ça، c'est pas normal. انسان يداوي لك يماك، يداوي لك دارك، يتهلا فيك ويقلشك ويفشك، تركب تهرب تزيقيه. خاف ربي ياو، راك بني ادم. ولو اما في حاجة la menace هذيك فيها je suis sûr et certain، parce que كان يضل يجيه، وكيما قلت لك يدير له كيما الشيطان، كيما خنزب اللي يوسوس في الصلاة، يعطي له عفايس فيه ودرو السيد يتحول. مالا نقولوا الشعب المغربي ال problème راه فيكم، نتوما عايشين حياتكم كاع هكا وانتم في الضغط هكذا، c'est pas normal. عايشين في الرهبه، في الخوف، عايشين في كيفاش؟ دوكا je pose la question، الشعب المغربي كيفاش هو عايش هكا كاع؟ سما حبيت نهضر حاجه، شحال عندهم الشعب المغربي هكا à peu près؟ شحال من الناس، شحال من واحد عايشين؟ شحال؟ ما باليش شحال من واحد كاع كيما راكم هكا معيشينكم كاع، يقول لكم تهضروا هضره نذبحوكم، ها كاع سما كاع هكا عايشين، كاع معيشينهم هكذا. سما الشعب المغربي كاع لو كان ينطق كلمة يذبحوكم كاع انتم كاع. الى هذه معيشتكم يا خوتي، لا اله الا محمد رسول الله. انا ما نقدرش، mais كاينه حاجة في الجزائر هنا ما تجوزوهاش عليا. تجوز لي يجي ليك تاع ال consul يهضر لك هضره في ودنك، وانني على بالهم بليني جاي نكاميريك، نصورك، ندير لك حاجة شابه باش نجوز لك كيما نقولوا حنا الصرخة تاعك اللي انت دومونديتها مع يماك. après يقولوا لك، يعطوا لك السم، après داك السم تبعته لي ليا انا نطلقو. après موراها بيوم ولا يوم ونص، يومين، après موراها بيوم، يوم محمد السادس يدير هذاك الخطبة هذيك ويقول مع الجزائريين ايا يا، يعني حبيت تعطيها لي نتشكها انا الاول، حنا تجيب من عندنا حنا نديروها، و après يهضرها هو. باش تكون كيما نقولوا فيها مصداقيه. انا ما تجوزهاش عندي، انا ما تجوزهاش عندي، كاش كيفاش. الاول التعبير المجازي اللي نقول له شفت بعيني، وما تلعبش البوكر وكوارتك مكشوفين. هذه وحده. ثانياتها ارحموا شعبكم مساكن، هم يغيدوا يا حليل. ثلاثة، تتحاسبوا على الحكرة وتتحاسبوا على الذل اللي راهم فيها، parce que جانا واحد برك، واحد برك اللي مسكينه دبرستوه راهو بالبوليكا سيد بالك لو كان ما باش كيفاش راه عايش وما ودار واش دار، دار واش دار وعمل واش عمل، مسامحه، هو مسامح. والله غير راك مسامح خويا العزيز، راني حاس بيك، راني حاس، mais تقيس توجع، mais راك مسامح وشعبكم ربي معاكم. اذا انت واحد بركك عايش هاد البوليكا، انت واحد برك من الشعب راك دايرين لك هكا ذبيحة وخلاطار الشر، مالا الشعب الاخرين كيفاش راكم؟ لا بيها يا باش ما تقوليش نعايركم، c'est bon، ها نسكت. المهم الحاجة اللي نقول، العمل كان انساني وخاطي دوله، دولة ساهمت، دولة فتحت الطريق، oui، mais اما اشياء اخرى وكذا من وقدر الله. الى شوف الشعب المغربي الحر نقولوا تحياتي، ومشي نيتي نقيسك بالكلام واش قلت. اما الاخرين نقولوا من نفضوا الغبار على روحتكم ويحليلكم. شوف انا كنت témoin وكنت نشوف الدولة كيفاش كانت تخدم في ال cas تاعهم، كنت témoin، ربي شغل حطني هكا وشفت. بارك الله خدموا صاحبي بعقلانيه، كانوا يشوفوا عدو كان يتربص لهم متخبي، يلعب معاهم الغمايضه، لعب البز اللي كان يجي للسبيطار وكذا، واحد اللعب بز. وكنت نشوف الدولة صامده تشوف تقول شغل در normal، mais كانت vigilante، كانت تشوف على بالها واش كاين يدور، كيما نقولوا كانت maîtrisée. داوات الاخرين جاو باش كيما نقولوا يدسوا السم، mais الدولة تاعنا كانت non seulement تداوي بنت بلادهم، تداويها وتتهلا فيها، و même temps كانت تشوف ت maîtriser les choses. eh ben داواتها فراتها معاه. après كي شافت شغل بزوزه، شافتهم شغل بزوزه لعب بالدر واش كانوا يديروا، ما كان يعيبني والو، ما ربحوا لهم mais والو، خدمتها بالسطره بالسكيمي. ركبوا في الطياره، ال consul جاي يجري يحوس عليها في السبيطار، راهي السبيطار قالوا له في l'hôpital مصطفى. راحوا تشوفهم كيفاش راحوا يحوسوا في الشنابر، اي هنا الحاجة كذا وكذا، يقلبوا في تمك في l'hôpital، اي الاخر راح الاعصاب، الاخر راح من ويحوسوا عليها. والحاجة وين كانت تماك؟ كانت في السماء رايحة لدارها. انا réflexe صغير برك، واش دارت له؟ واش دارت الدوله؟ انا شغل ضحكه ولعبه. eh ben الدولة كانت الانسان يهضر الحق، خدمت بعقلانيه ورحبت بالطائرة تدخل المجال بتاعها، وما كانتش على بالها même pas الجنسية شكون، parce que احنا ما نحوسش عن جنسيات، donc t'es un être humain، جانب انساني، مرحبا بك هنا تداوى وتبرى وتروح. حنا بك فينا حاجة خسر له فارق، خسر فارق. الدولة هكذا، الدولة دارت لي عليها، c'est bon. كنت شاهد، كنت تما، كنت نشوف كلش، كنت نشوف كلش، mais نحمد ربي اللي ما خليتكمش تجوزوا ال message هذاك، parce que ال message كنت تحبوا تجوزوه عندي، après موراها بيوم جوزوا محمد السادس والشر والشر. انا علاش ما جزتش عندي؟ parce que نعرف الاتجاه تاعنا كيفاش يدور. هذه واحد، زوج، نحترم الخصلة اللي كنت نديرها، جيت جانب انساني، ما جيتكمش جانب سياسي باش تعطوني واش قال لكم خنزب. voilà. وثلاثه، لو كان نقول اللي حط يدو مع يد شغل انا نطراي فلسطين، نطراي بزاف ناس، كاين كيما نقولوا اموراتكم حاطين يديكم مع هذوك الناس مع كذا، eh ben ماشي كاع كيف كيف. حنا شعب ودولة عندنا un principe ونموتوا ب les principes تاعنا، parce que داروها الاولين. شهداء، 1.5 مليون شهيد وقبلهم وقبلهم. وباش تعرف الخصلة تاع الشعب لازم تشوف ال passé تاعو باش تعرف ال futur. Eh ben اقراو ال passé تاعنا، واش ضحينا، واش بدينا، ومازال نضحوا ونضحوا ونضحوا و normal وعادي. السلام عليكم.